شيرين دخلك ها، مبروك انك رجعتي لحسام. منطلق منتجوز، منطلق منتجوز. شو عم تلعبوا فينا؟ ما كنا احنا لعبة بإيديكم. ليك على كل حال صباحية مبارك يا شيرين، مبروك مبروك الجايزة الكبرى، تجوزنا. شيرين خلاص نبطل ننشر عرض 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 للمخلوق، للعريس الولهان. لأنه ليك نحن، ليك يا شيرين، نحن فانزاتك، نحن فانزاتك حبيباتك، ليك بتتجوزي بتطلقي نحن معاك، اللي بفرحك بفرحنا. عادي. شو منبشي على شو بيع، إن من الحب ما قتل. الله يهنيك يا شيرين، الله يهنيك. والله لو أنا كنت بمصر لجيب لك صحن صدر بكنافة وأقدم لك إياه وإلك تتهني. إن شاء الله بتعيشي بسعادة يا شيرين، بس ليك مش بعدين تعلقوا وترجعوا وتفضحونا. خلص خليكم متفقين وخليكم مع بعض، okay يا خلص خلص. ساعة طلعنا، ساعة رجعنا، ساعة الله لا يوفق، ساعة بننشر عرضه. شو بدنا نعمل يا شيرين؟ خبرينا خلص، بنبطل ننشره، بنعمله ملاك ونزل على الأرض. شيرين إن شاء الله بتتهني. أنا بدي أتجوز دبدوب، بس أنت بتتجوزي وبتطلق. هنوني فانزاتي، أنا فانزاتك حبيباتك يا شيرين. إن شاء الله بتتهني. قبلات الشيرينو.